بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم، خوكم عبد الرحمن toujours. اللي كان يضحك واللي كان ما على باليش يقول واللي كان مش عارف شاه. راني في 7 سنين ولا 8 سنين ولا وانا ننتج في هذا الحسون هذا وهذا الطائر، مازال ما خرجت شتلة كيما هذا، مازال ما خرجت شتلة كيما هذا. مازال ما خرجت شتلة كيما هذا. اللهم بارك، اللهم بارك، ما شاء الله. هذا tête noire على فكرة، هذا tête noire، هذا ما يقرحش، هذا ينوض الريش direct. هذا ماشي tête blanche، هذا تاع بلاد القديم. هذا les anciens يعرفوا، les anciens ولا يعرفوا هذا la race هذه. يا الله، tête noire في البارفا. ما كيف نقول لكم انا، من قلت لكم عقلوا عليه، يعني غادي مين يبدل الريش ويكمل الريش تاعو نوريه لكم ونوريكم الغنى تاعو ونوريكم كي يخرج. هذا البارفا تاعنا، هذا القديم تاعنا، هذا خرج كيما المقنين تاعنا الكتاب كري. شوفوا كري كي غلط، شوفوا كري كي غلط وهايب هايب، تحسبها sauvage، تحسبها sauvage. عليكم ماشي الباقا ولا تحسبها sauvage. نقول اللهم بارك، اللهم بارك. شوفوا اللهم بارك، اللهم بارك. باركوا اخوتي. jamais في يعني في 8 سنين ولا jamais خرجت لراسها كيما ندير، والحمد لله وفقنا الله عز وجل. درت couple parva، خرجت لي couvée، اللهم بارك. Couvée الزوجة خرجت لي هذه، ما ال couvée الاولى والثالثة خرجوا كاع بيضين كاع تتبرو، بصح ال couvée الزوجة خلعتني بها، خلعتني بهذا الحية هذا شعر مجان كيما هذا، تحسبها sauvage. ها شوفوا يا اخوتي، شوفوا، اللهم بارك. بارك الله فيكم اخوتي، معكم عبد الرحمن، سامحونا على الاطالة. ودوك نديرو مواضيع على المرض، كاش واحد عنده مرض، عنده حاجة ولا اتصل بينا، مرحبا نجاوبوا عليكم اخوتي، وبارك الله فيكم.